السلام عليكم شباب. اليوم درس الثاني للمبتدئين، يعني ترى طريقة اللحام سهلة حيل سهلة وسهلة. نبدي بالنسبة للواير، أهم شي الواير لا تخليه يلزق، بس تجنب بصعوبة المبتدئ، بصعوبة يفتحها بصعوبة. بسم الله الرحمن الرحيم. ثبتنا القطع زين على مود يوصل بها بارد. تبدي شلون؟ شوف هسه لزق الواحد. خفت ايدك خفت ايدك. من شغل الواير على كيفك، اهم شي سيطرت ايدك لا تخليها تتحرك. وهاي كلها لعيونكم المبتدئين، يعني مو شوية يتعلمون. ترى اكو هواي شركات، والله اكو هواي شركات محتاجة حدادين. ليش هسه احنا هاي جاي الاجانب الهنود الباكستانيين الشغل، شنو نسوي؟ يعني ما عندنا حدادين؟ والله جريمة. وهاي شبابنا قاعد يقطع حجور، والله مع الاسف. بس الدولة خايفة. اذني بالنسبة لي كان كادر ايراني يشتغل بيه، تعرفون انتم هاي مرض كورونا انسحبوا اجينا اشتغلنا. هسه احنا يمكن 20 نفر. انا هم فرغت شوي شغلة الناس، شغلة العوائل. هسه هاي كله نفر شقد معيش العاية الله اللي يعلم، والحمد لله والشكر. والله طريقة اللحام سهلة حيل سهلة، ما يراد الحين. الواير هذا بلش بالواير الثاني. هذا شنو نوعية الواير اللي عندك؟ هذا الواير 60-13 تركي، يعني متقارب للواير الصيني نفس شلون. والله ما يراد، بس ايدك الواير من تفتح لا ترفع ايدك. شوف شلون ترفع ايدك تصير جدحة قوية. باوا هيك ما جاي يلحم هسه، يعني بس يحترق، بس ما جاي يلحم. باوا هيك تنزل ايدك تضغطها، بس مو تضغطها، لا ترفع ايدك. شوف هسه ما جاي يلحم. نزل ايدك بس مو تخليها كلش، يعني تخلي الواير يجنب، خليها يعني تمشي على اللحام. باوع هسه ايش راح اسوي؟ شلون راح ارفع؟ يعني بس الجدحة، بس جدحة اللحام، ومرة راح انزل شوف شلون يلحم. واهم شيء الخط مستوى. انا ما عندي كوثرة، والله كوثرة مسافر اللي جاي يشتغلون فيها. باكر ان شاء الله الدرس الثالث راح اجر خطين الكوثرة والحمها على مود تسهل العملية. هسه احنا بس نريد يعني شوية تنتبهون. هسه نبدي. هذا عوضة نلحم هاي الزاوية على البيت، قطعتين زاوية والقطعتين 3 ملم. هسه شوف شلون راح يرفع. هسه بس جدحة، شوف هسه بس جدحة ما يلحم، يعني الحين بسيط. بس انت لا تلحم، تنزل الواير